الناس اللي تحوس على كريه خاوتي، دوك نحل لكم ونناقش لكم هذا الموضوع تاع الكريه. دوك نعطيك حل صغير مع الاخر يقدر شوية ينفعك. اسبانيا او عندها مشكل تاع الكرا، خرجوا كاع في المناطق تاع اسبانيا احتجوا على هذا الشيء، نظموا وقفات احتجاجية غير على جال الكرا، خاطر يجي البراني في بلادهم يشري ديور ويغلقهم. علاش؟ لان المدن تاع اسبانيا كامل ساحليه، المدن الكبيرة، par exemple كي تجي تحكي سان سيباستيان، سانتاندر، بيلباو، استورياس، غاليسيا، اليكونت، غرانادا، مالاغا، برشلونه، طراغونا، فالونس، كاع المدن الكبار سياحية. تما عندها غير مدريد وساراغوزا وهما مدن كبار وماشي سياحيين. تما واش يديروا؟ تما اللي يجوا من الروس واللي يجوا من الامريكان واللي يجوا من الانجليز والقطريين، البلدان اللي عندهم دراهم كاع يحبوا اسبانيا، وكاع يشروا ديور في اسبانيا، وكاع يغلقوا ديورهم في اسبانيا ويحلوهم غير في الصيف وما يريحوش كاع فيهم. المعدل تاعو تاع الدار تاعو يريح 3 شهور في العام. راك شايف هذا الشيء واش دار؟ خلق ازمة سكنية في اسبانيا. شكون اللي تستنفع منه اسبانيا؟ المهاجر اللي يكري ويخدم عندها، ولا اللي يجي يشري دار ويريح ويجي يصرف شي دراهم في الصيف؟ يا ماذا بها المهاجر يعمر لها صندوق ضمان الاجتماعي، صندوق تاع الاخر تاعها باش يكوتيزيو الناس، ويعمر لها الاخر باش les retraités يخلصوا، ويعيش وياكل ويشرب ويصرف عجب دراهم لهنا à jour به بولادو، والبيت تاع الطيارة والماكله والشراب و l'essence تساعدو خير وخير. راك شايف تما واش دار؟ تما خلات المستثمر ولا الحواس خلاتو يعقد وضعية المهاجر. هاي واش ولات ازمة سكن، ولو فيها شروط تعجيزية باش تلقى سكنه. انا نعطيك نصيحة، اللي في عود تحوس على دار الكريه، حوس على انسان يكري لك دار باسمو. اللي في عود تحوس على دار الكريه، تحوس على انسان تعرفه يتوفروا فيه الشروط يكري لك الدار هذيك باسمو. كاين بزاف عباد خاوتنا عزاب وعندهم شهرية وعندهم contrat وعندهم كلش، يقدروا يكونوا صحاب ليك، صحاب يقدروا يكونوا فاميلتك، بصح شنو كارين chambre مع الناس تما يتوفروا فيه الشروط بصح ما يوتيليزاهمش. يقدر يوتيليزيهم على جالك période حتى انت دير كوارتك وتولي خدام وانتيك. تما خلاصه القول، اللي فيها تحوس على كريه، ما نقولش مستحيل mais صعيب باش تلقى. كمل حوس، باينة ما تنحيش هاد la chance هذه، mais حوس على انسان قريب ليك ولا صاحبك يتوفروا فيه الشروط يكريك دار على اسمه. هذه هي خلاصه كامل الكرا في اسبانيا، واللي قدرت عليها قلتها لخوتي. والناس اللي تبعت لي message تحوس على كريه، راهي صعبة خويا. انا باش لقيت اني شافي وسكنت 9 شهور وانا نحوس خو. هاي السلام عليكم. انا تبان لي باش تسكن مع عائلة واحد يشري فان يكون رخيص حتى يفرج ربي. قصدك autocaravane كيما ديري لتحتها؟ اباك بلي كاين ناس ساكنين فيها صح كيما تقول، bon ماشي مع العائلة la plupart عازبين. كاين هكذا فئة من الناس ساكنين فيها، كاين فئة من الناس شرا هكذا كرفانه تاع مليون بلا les options، حطها في جنان وسكن فيها. وعباك بلي تقدر دير فيها شهادة سكنه وكلش، وكاين قانون ينص بلي تقدر دير فيها شهادة سكنه. الفيديو هذاك ما لقيتوش، داره واحد les Espagnols هكذا بلي تقدر دير فيها شهادة سكنه، تيبرجي روحك فيها. المشكل عباك وين راهو يا خو؟ شغل صح تعيش فيها mais تلحق moment donné وين demander دار، يكذب عليك شغل منزل عفسه، شغل important دار يا خو، ما باش انا تكون à l'aise، ما عفسه دار يا خو، دار يقعد الاحساس. انا ما نخرج نحوس هكذا مع صاحبي هكذا في وحده هكذا كرفان صغيرة ولا نحوسو صح، نقصرو نلعبو نضحكو نديروهم كاع، mais تلحق un moment تحب تولي للدار، راك شايف، باش تعيش فيها افير ربي عالم. غير الا كنت داير لها فضاء زعما حيطها في جنان، هذاك الجنان داير له gazon مستيكي، عندك وين تريح، داير طابله تاعك برا، شغل دايرها 5 étoiles، ماشي حاطها في parking وعايش. après كل واحد وكيفاش، كاين يقدر يعيش فيها يا خو كرفان. انا بالك الا عشت فيها نقعد نتنقل خو، زعما نقول نسكن زعما نكون نسكن زعما في بيلباو ولا نقعد نروح من داك في هاد القرية سمانه، من داك في هاد البلاصة سمانه، تكون عندي كاش moto نديبلاسي بها. والله اعلم يا اخو. هي الكرا مشكل كبير، هذا commentaire على جال الكرا يا اخو. الكرا مشكل كبير جدا خوتي العزاز، مشكل ما نقولوش حل يا اخو. ايت الله.